Bonjour tout le monde. اليوم غادي نحاولوا كاملين نفهموا le premier cours في هاد la chaîne اللي هو les instruments de l'intervention de l'État بالنسبة للناس اللي دايرين ايكو اي دوزيام اني. هذه غير la première partie واللي الكمالة ديال هاد لو كور هذا غتلقاو sur la chaîne YouTube. دونك قبل ما نبداو في لو كور خاصكم ضروري تفهموا ولا تعرفوا شنو هي l'État ou bien le rôle ديال l'État. دونك هنايا غادي ندوزو واحد لي دو كونسيبسيون اللي يهضروا على ليتا واللي هما لا كونسيبسيون ليبرال كلاسيك اي لا كونسيبسيون كينيزيان. اول كونسيبسيون جانا ولا اول مفهوم كان عندنا هو لا كونسيبسيون ليبرال كلاسيك واللي كان كيعتبر بلي ليتا سي اون ايتا جاندارم. لو رول دو ليتا اي سو ليميتي او فونكسيون ريغاليزم لا جوستيس لا ديفونس لا سيكوريتي اكسيتيرا. هاد لي كلاسيك اعتبروا بلي ليتا سي اون ايتا جاندارم. لي رول ديالها سي تحقيق العدالة، تحقيق الأمن، تحقيق الدفاع عن المواطنين ديالها، سي تو. مي ابري جا واحد نوفو كونسيبسيون واللي في هادشي كامل واعتبر بلي ليتا سي اون ايتا بروفيدونس. لو رول دي ليتا سي لا رياليزاسيون دي غران équilibres commercial و لو رول ديالها هو d'atteindre certains objectifs économiques et sociaux. وهاد لا كونسيبسيون هو لا كونسيبسيون كينيزيان. دونك ابري ما عرفنا شنو هو لو رول ديال ليتا اكسيتيرا، دابا غادي ندوزو لا بوليتيك ايكونوميك. اول حاجه خصنا نعرفوا لا ديفينيسيون ديال هاد لا بوليتيك ايكونوميك. La politique économique, c'est un ensemble d'actions cohérentes prises par l'État afin d'atteindre certains objectifs économiques et sociaux, tels que la croissance économique, la stabilité des prix, ou bien le plein d'emploi et l'équilibre extérieur. Donc c'est une définition les simple بزاف. La politique économique هي واحد la politique اللي كيدرب كاع les pays ou bien كاع l'État باش réaliser des objectifs économiques et sociaux. Par exemple, la croissance économique, la stabilité des prix, le plein d'emploi et l'équilibre extérieur. Le plus important هو les types ديال la politique économique. عندنا واحد جوج ديال les types. Le premier type هو la politique économique structurelle. نعرفوا شنو هي la politique économique structurelle. هي واحد la politique de régulation à long terme. يعني خاصها واحد الوقت طويل باش ترياليزا. علاش؟ حيتاش elle vise la modification des structures économiques en profondeur. C'est le problème. هاد les modifications économiques en profondeur يعني في العمق ديالهم. Par exemple, عندهم par exemple le secteur de l'éducation de la santé. باش باغ اكزومبل الدوله في الاول تحط فيهم دي ميزانيات وترياليزي واحد ودير واحد لي زوبجيكتيف خاصه واحد الوقت طويل على 7 سنين ولا 10 سنين عاد باش غادي يبانوا لنا لي ريزولطا ديال داكشي اللي درنا. مي عندنا هنايا لي زعما كاينه لا بوليتيك اللي غادي نركزوا عليها في هذا الدرس كامل هي لا بوليتيك ايكونوميك كونجونكتوريل. هي une politique de régulation à court terme, يعني moins d'un an, et elle vise la correction des déséquilibres sur les marchés. شنو كيعنيو هنا بالديزيكيليبر؟ هو l'inflation, chômage, etc. يعني الفرق بيناتهم هو le temps. خاص عقلوا عليها مزيان. conjoncturel, politique de régulation à court terme, structurel, politique de régulation à long terme. Et après قلت لكم غادي نركزوا في هذا الكور على لا بوليتيك ايكونوميك كونجونكتوريل. دونك غادي نمشيو دابا باش نعرفوا شنو هما لي زوبجيكتيف ديال لا بوليتيك ايكونوميك كونجونكتوريل. لي زوبجيكتيف ديال هاد لا بوليتيك عندنا 4 اوبجيكتيف. La croissance économique, la stabilité des prix, يعني contre l'inflation, la création d'emplois, يعني contre le chômage et l'équilibre extérieur. هاد les objectifs كاملين كنلقاوهم في لو كاري ماجيك دو نيكولاس كالدور. هاد نيكولاس كالدور درنا واحد لو كاري ماجيك اللي فيه هاد لي 4 اوبجيكتيف وهنا كيبان نورمالمون كاري مي ملي كنجيو نغياليزيو في ارض الواقع على دون بي واخا تكون هاد البي اقتصاد ديالها واعر بزاف ما كيتغياليزاش حيت عندنا هنايا دي كوبل اللي ما كيتفاهموش. باغ اكزومبل الا كانت عندنا لا كروسانس راه ما غاديش يكون عندنا الا كانت عندنا لا كروسانس غيكون عندنا لافلاسيون دونك ما تكونش عندنا لا ستابيليتي دي بري. ابري غادي نشوفوا هاد لي كوبل اكثر. المهم هو خاصكم في هاد لو كاري ماجيك تعقلوا مزيان على هاد لي 4 اوبجيكتيف اللي هما la croissance économique, la stabilité des prix, la création d'emplois et l'équilibre extérieur. Après هاد les objectifs هادشي كامل غادي ندوزو دابا
la première chapitre اللي عندنا في هذا الكور اللي هي la politique monétaire. Après ما نعرفوش شنو هي la politique monétaire etc. mais هنا monétaire يعني اول حاجه خصنا نعرفوا هذيك monétaire جايه من monnaie. دونك غادي اول حاجه نتعرفوا على l'historique ديال la monnaie. L'historique ديال la monnaie اول حاجه كانت لنا une monnaie marchandise. C'est une marchandise est choisie comme moyen d'échange. Exemple le blé, le coquillage, le maïs, etc. يعني الحالة دي كانوا الناس بالمقايضة. Mais après جات عندنا واحد la monnaie جديدة اللي هي monnaie métallique. Des métaux précieux sont utilisés comme un moyen de paiement. Exemple l'or, l'argent, le cuivre يعني الذهب، النحاس، الفضة. après ولاو عندنا هاد الذهب والنحاس والنقره هما اللي ولاو ان موين دو بايمون ما بقاش لا مارشانديز. après هادشي كامل ولات عندنا دابا حاليا واحد الموني فيدوسيير. شنو هي لا موني فيدوسيير؟ سي اون موني ديفيزيونير بلس بيي دو بنك. شنو كيعنيو بموني ديفيزيونير؟ موني ديفيزيونير هي لي بيس يعني درهم، 2 دراهم، 5 دراهم، 10 دراهم. سيتو عقلوا عليها مزيان. موني ديفيزيونير هي لي بيس. après عندنا بيي دو بنك. بيي دو بنك هما لي بيي يعني هما الاوراق النقديه. par exemple فئه 20 درهم، 50 درهم، 100، 200 درهم. et après عندنا واحد لا موني scripturale. هاد لا موني scripturale c'est l'ensemble des soldes créditeurs auprès des banques ou bien باش تعقلوا عليهم بزاف هي واحد simple jeu d'écriture sur papier. يعني مثلا في لي كارت بانكير ولا ماشي في لي كارت بانكير باردون في لي شيك اكسترا. يعني هاد لا موني اللي ما كنلمسوهاش. et après غادي نشوفوا من بعد ما شفنا l'historique ديال لا موني غنشوفوا لي فونكسيون ديال هاد لا موني. عندنا واحد لي 3 انسترومون اللي كيتعتبروا لي فونكسيون دو لا موني. première la monnaie c'est un moyen d'échange. Il permet de régler les achats et les dettes. باستعمال هاد لا موني هادي حنايا كنخلصوا لي زاشا ديالنا لي ديت ديالنا اكسيتيرا. et après عندنا واحد mesure de valeur. elle est une unité de compte. c'est facile. après réserve de valeur. elle préserve le pouvoir d'achat pour les dépenses ultérieures. هذا كان هو هذه كانت هي لا بروميير بارتي في الكور ديالنا ديال هذا النهار. غادي تلقاو لي زوتر بارتي